يلاه جاي حاط لك ميدوز ورجلين ديال الدجاج. اه اه التروك لو بلو ويرد عاوتاني اللي قصينا سيتي لو دوزيام جور. عرضوا علينا لونيفرسيتي قال لك تغداو على حسابنا دايرين لنا راك عارف هما كيديروا الطبله كبيره ولي تروك في الوسط وكدور. ديجا لي باغيت حتى واحد فينا ما كيعرف ياكل ديك الساعه بلي باغيت اصاحبي. حطوا لنا الروز موسينهم انا قال لي ترينيت مرا افون ترينيت قال لي مرا كياكلوا غير حلال راه مسلمين ما كاينش حلوف ما كاينش هذا. دونك دايرين الداك دايرين الدجاج دايرين الحوت دايرين البيف. مي لي دو تروك اللي باقي عاقل كانوا داروا لنا سميتهم الله يذكرنا بالشهاده لي تروك اللي كيكونوا في البحر لي ميدوز بحال لي ميدوز عندهم هما هنا بولب. ماشي البول بول كاينه واحد اللعيبه كتكون بحال ليلاستيك الا كليتها كتكون بيضه ترونسبارونت وكيديروا لها واحد لاصوص حاره بحال لي ميدوز الصاد. هذيك اللعيبه ديجا حاطينها لينا و جو مغابيل با دو دوزيام تروك مي هذيك لا ميدوز باش باقي نعقل كان معنا واحد الدري واحد الولد كان جا معنا اي حاجه تحطات كياكل. قال لك يصيفطها مع جلوفو ما يوصلوا حتى لغدا. صافي ما بغيناهاش كاع. قلت لك هذيك لا ميدوز عرفتي شنو هي يلاه جاي حاط لك ميدوز ورجلين ديال الدجاج. اه اه تخيل يلاه قلتي بسم الله فلاشين باقي ما درتي والو ما جو بونس عامين اونشي عاد زعمت على باقي عمرني كليت رجلين ديال الدجاج. سي فري والو سي با مال نو ماشي سي با مال سي جوست ديفير غير بحال شوف انا اللي كنعرف بحال كتقصي في العظم وميم با تو لي سميتهم لي كان كيقرا معايا نافخي كان كيموت عليهم واعرين كيقول لي لا مي هما يزون ليكسبيريونس ديال لي بات ما كياكلوش انا ما عمرني يزون عندك ليكسبيريونس هادوك لي ميدوز. مي ابخي سا راك عارف ابخي سا ابخي ديك لي 6 موا صراحه كنت جربت بلوس دو شوز كو دابا. كنت مشيت لبيكان اون افي مونجي دي سكوربيون وي سي زوين مي بون با اغيسي مع لي سكوربيون صغيورين هو فيت كاين واحد المارشي ديال الفورينرز معروف في بيكان بوغ لي توريست. اي حاجه طاحت لك في راسك كتقدر تقصها تما. لي سكوربيون كيعطيك قطيب فيه واحد 3 ولا 4 لي سكوربيون كيبانو لك حيين في الاول سي با تري كوفيد ولكن ودابا في 2016 كيشويهم حداك عطاني وانا داك الساعه اللي كان كيقصي كلشي هذاك الساعه كان فريمون اللي خلصها كياكلها كيف ما بغات تكون. ومشينا لهاد المارشي حنا وياه خدا جراده ولا هذيك سميتها لي سوتريل خدا واحد اللعيبه ما عرفتهاش كاع شنو هي بحال دبانه كبيره ولا ما شنو داك اللي عجب. وخدا هاد اللعيبه خدا ليطوال دو مير ولي سكوربيون داقهم بربعه. هو يدور عندي قال لي ياسين سيريوزمون هاد المره ما كنتفلاش باسكو ديما كان كيقول لنا شي حاجه بنينه كناكلوها كنلقاوها خايبه. قال لي سيريوزمون سي تو ا شوازير اون لي كات لو ميور سي السكوربيون. قلت له اوكي انا ناخذ سكوربيون جاي ميم لا فيديو ولكن جا ما لقى. خديت لو سكوربيون ليفي اللي كيعطيك سكوربيون سي كرانشي بحال الشيبس جو جونت ولكن ملي كتعض لداخل بحال في الكراميل. تفو ديغولاس ديغولاس ديغولاس. لا مازال هادشي بون انا جو بونس que j'ai goûté c'est l'embryon ديال des insectes. Ça c'était tranquille c'était بحال des cacahuètes. Le frog داك فروغ واعر frog كنموت بحال عليه. الدجاج احسن من الدجاج اللي كيعجبو رجلين ديال الدجاج سي جوست سي بوتي داكشي مي سي بون انا ولكن سي بون سي pas mal. Après غير dernièrement j'ai essayé la viande de cheval. غير في dernièrement المغرب كيديروا لنا السوسيس viande de cru واو cru. ولكن un resto japonais cru c'est pas mal. هذه مازال عمرني جربت. C'est pas mal. C'est pas mal. مع شوية البصلة c'est pas mal. Ça passe. Ça passe. Sinon, moi, je voulais te poser la question par rapport à ce que toi tu t'attendais Flashine, est-ce que tu as eu ce que t'attendais même si tu lâchais? Parce que je suppose que déjà avant de partir Mtmak, tu prépares déjà le voyage, tu vois. Tu prépares. Anna, je me rappelle que même chez Mtmak, pendant 3 mois quand je trouve les vidéos les vlogueurs, qu'est-ce qui se passe? Comment ça va se passer la vie en Chine, etc. Dans ce cas, je vais te Est-ce que toi tu as eu ou là c'est quoi les préavis que tu avais ou Mchitil Tmak après? لا عندي دو فيرسيون فاش كنت جاي اوطون كيتوديون 6 mois d'échange وغنرجع للمغرب j'avais aucun préavis جاي مطلعها ما قلبت على حتى حاجه افون جاي ديك اللعبه ديال جو باغ على لافونتور 100% يلا عارفين جات ليكول المترو اللعيبات الاسونسيال مي جو ماتوندي فريمون ا ريان جاي غادي بور ديكوفرير ما مسوقش اون بلوس جيتي بلو جون ما تابعك حتى حاجه و tu as aucune pression باسكو عارف راسك غتمشي غتبقى 6 mois وترجع
Donc tu vas pas rester pour une éternité. فهاديك الوقيته I enjoyed it ماشي more than d'abord mais I had mentalement tu étais plus libre. Tu as aucune pression derrière toi. فاش رجعت la deuxième fois pour m'installer تما j'avais un plan. تما كان عندي ان بلان داتاك اللي وجدته في واحد 6 موا ولا شي حاجه بحال هكا ديال غنمشي عندي 3 موا دو بودجي خاصني ندير هادي خاصني ندير هادي خاصني ندير هادي لي بري honnêtement en tant que foreigner ou en tant qu'étranger ou une personne différente ماشي asiatique on a pas mal d'avantages فاش كنا جينا en tant qu'étudiant كتخرج في الزنقه الناس كيبغيو يتصوروا معاك الناس سي فاسيل باش تهضر مع الناس سي فاسيل تلاقى لي زيترونجي واخا ما كتهضرش لا لونغ tu peux facilement développer l'anglais. Moi, je parlais pas anglais avant. Mais dès que j'ai eu le déclic, ديال انه حتى واحد في العالم من غير نيتيفز ما كيدويو l'anglais. صافي كتولي كتساطح حتى كتعلم. Le truc qui est bien, malheureusement d'abord à cause de Covid ما بقاش بزاف, c'est que Shanghai en général تقريبا chaque 2 ans الناس كتبدل. C'est même pas 2 ans, moins que ça, gars, 6 mois. Chaque 6 mois. Du coup, mois. انت كتخرج ديما كتلاقى ناس جداد كتعلم tu développes هذا. Donc c'était bien. Côté carrière, c'est une autre chose. Là, quand on a la carrière, il faut planifier, il faut savoir des trucs. L'environnement de travail, il est totalement différent de l'environnement de travail au Maghreb. Les Asiatiques ou les Chinois. Le travail, on en parlera par la suite, on en parlera. Mais honnêtement, j'avais aucun préavis. Je venais le hal parce que c'est juste de la découverte pour moi. Et il y a des choses positif. En plus, quand tu as aucune limite, aucune pression, you're enjoying it. Et en termes de culture, je sais pas. La culture, elle est totalement différente. T'as eu avec le choc culturel. Bien sûr. Choc culturel. Mais le choc culturel, tu vois ce qui j'ai. Fais que tu reviens au Maghreb. Exactement. Parce que fais que tu es là. Tu as le métro, tu as la technologie, tu as tout ce que tu veux. Demain, il assimile ou il s'adapte. ملي كترجع للمغرب انت مولف كتخرج كتمشى جو سي با 1 كيلومتر كتشد المترو تليفونك في يديك غادي بلا ماب في يديك ما كيدوي معاك حتى واحد كتوصل للمترو كتحط تليفونك ولا ماكانتك سمارت واتش ديالك كتدخل فهمتي تو تادابت كلشي كديرو بالي باي ويتشات باي المسائل كترجع للمغرب شحال هادي ما خدمتي الكاش دابا ويلي يلا كنت دويت مع مامي على ود الكاش قلت لها شو راه صافي 5 ans دابا ما كان جوتيليز والو من الكاش دابا المغرب عرفت شحال طيح الكاش الكاش مي سي انا كتجيني انكونسيفابل دوتيليزي لو كاش دابا واحد كيجي كيقول لك الكاش كنقول له خويا خلعني ما بغيتها كاع ما بغيت باسكو جون في ريان شي لعيبات طلعت بالحمر. D'ailleurs, ce serait cool de parler du changement avant après Corona. Ah c'est sûr, on va en parler, on va en parler. On va parler série de ça. ماشي مشكل on pourra en parler mais Je vais noter ça. Mais par rapport à ça, que le cash, mais impossible de en plus. Mais ce qui est bien avec le cash, ce qui est bien c'est que quand je te dis que je dis que 100 درهم كتحسها كدوب tu vois ديك 100 درهم سي بحال ان 200 درهم ما بقات كتسوى والو كتديك 200 درهم كدوزها même pas une semaine tu la vois كدوز ديك 100 yuan كدوز لك بحال هكا tu vois ce que tu veux dire تبقى فيك الحال là en fait c'est que vu que le flou n'est plus matérialisé ما كتبقاش تعرف شحال كتصرف moi je contrôle عندك الكاش انا فاش كيكون عندي الكاش شحال هادي دابا جو كونترولي مي او ديبار فاش كنت كنشد الكاش كنت جو كونترولي ميو كو فاش جي با د كاش à l'époque كاع فاش كنت étudiant كنت كنتيري ان مونطون باغ جور باغ اكزومبل 100 كواي باغ جور وكندير مثلا غادي غنخسر طون دارجون وداك الشيء اللي بقى جو لو غارد في واحد الصندوقه بقيت بحال هكا باش جمعت فلوس الوغ كو دابا جي بلو هذيك لا ليميت ديال غنخسر طون باغ جور ولا باغ موا كنبقى غير نتشيكي واش باقي عندي في الكونط ولا لا فهمتي ما كتبقاش تشيكي شحال نو انا تهضر على لي فينانس بيرسونيل انا اللي كيقول لي سون سالير سورتو اون شين كيقول لي سون سالير لو ديبونس في الشهر كامل لا كنقول لي صاحبي لا ولا سي با بوسيبل مي moi je trouve j'arrive à mieux contrôler mon budget parce que je reçois l'information de combien il me reste tu reçois le message شحال عندك شحال هذا. Et ça, là, pour moi, c'est la meilleure façon de gérer son budget. Ou là même, il y a certaines applications, par exemple, si tu utilises Alipay, qui te disent dans quoi tu dépenses ton argent. Pour rebondir à la culture, le choc culturel, je pense le choc, c'est plus ce que tu as au Maghreb. Ou si on parle culture, bien sûr qu'il y a une grande différence.
Parce que, مثلا ملي كتمشي autant que marocain كتمشي l'Europe en général surtout la Méditerranée كاينين des communautés marocaines ولا عرب كبار. Du coup كيجي رمضان tu n'es pas dépaysé غتخرج الزنقه غتلقى واحد العربي كيبيع المسمن وكيبيع الشباكيه وغتلقى الحريره وغتلقى العيد غادي تلقى فين تعيد وكلشي الوغ كو هنا في لاشين ما كتدخلش لهم كاع في راسهم كتقول له راه رمضان غادي نصوم شهر كيقول لك كيفاش انت غتصوم شهر ما غتاكل ما غتشرب غتموت tu vois. انا par rapport à ça نيت parce que tu parles de رمضان انا كتجيني رمضان هنا سهله فداك كتجيني هنا رمضان سهله دون باسكو ديجا اون تيرم دورير سي بوكو بلو سامبل علينا هنايا والوقت كيدوز تالمون فيت هنايا كتجي بالعكس انا ان مومون كتكون عندي ديك الشهر ديال رمضان كتجي فيغ ديك avant la fin ديال l'université donc le retour كتجي par exemple كنرجع ديريكتومون كتبقى واحد 2 3 jours ولا 1 semaine ديال رمضان كندوزها في المغرب كنقول لا فيريتي سي بارفي باسكو هنا كدوز بالزربه لو طون كيدوز بالزربه دونك كتوصل مع لا فان ديال رمضان كتعرف لا صاحبي رمضان في المغرب صاحبي لي جورني كيدوزو دوبل ريشارج لا جورني كدوز دوبل ريشارج في المغرب ديال رمضان دونك ça passe plus vite. Anna pour moi c'est pas ça le plus c'est personnel. Anna pour moi mais c'est pas ça le plus dur le plus difficile le plus difficile c'est si tu veux تعيش الاجواء ديال رمضان بحال في المغرب genre في المغرب كتخدم من 9 ل 3 كتمشي كتكا كتسالي كتخرج من بعد الفطور هنا من بعد الفطور ما عندك فين تمشي غير غتمشي لابواط ولا البوب ولا البار ما يمكنش لك تمشي لشي بلاصه اخرى ولا بغيتي تمشي تصلي التراويح راك عارف كدوز الصلاه بالشينويه. لو دوزيام بوين سي شنو تيدير شنو ما عمرك مشيتي جامي لا جامي مشيت ديجا هذا ولكن ما خطبه الجمعه الشينوا اغاب. Juste en parenthèse, attends, il y a Rita qui demande dans quoi je travaille. Là, je suis dans le business development pour la chambre de commerce africaine. C'est ce que je fais en ce moment. Et non, ce n'est pas indiscret. Ce n'est pas indiscret. Alors, si vous avez des questions, n'hésitez pas. La canne chauffe au tchmak. واخا كنهضروا بزاف ما ديرش علينا راه سي فو الا بغيتو نجاوب vous avez des questions بغيتو نجاوبوا راه on peut faire. Je vois. Je te disais par rapport à رمضان moi c'est plus الجو ديال رمضان اللي غتقدر تعيشو في المغرب ولا في الاوروب اللي ما عندناش هنا. سكو جو دي بالجو سي غتجمع مع الدراري غادي طيبوا ماكله ماروكان القهوه بالليل انت ما غضربش اللي قال هذا قبيله بالسطيله ولا الشباكيه ولا دي تروك كوم سا. وي اونيتمون لي دو ديرنيير زاني بدينا كنتجمعوا يا اون كوميونيتي اللي بدات كتكبر كنتجمعوا مره دو فوا ولا 3 فوا في رمضان كنديروا فطور مجموعين ولا هذا مي باقي ناقص داك الجو ديال كلشي اكسيسيبل تو فوا او بيغ كاع انت عايش مثلا في فرنسا قبل رمضان كتصيفط لك الوالده شويه د الشباكيه شويه د السلو شويه هنا ما يوصلش سي سا سكو جو دي لي ولا كولتوريلمون عاوتاني حنا اون فيان دان بيي مسلمون اللي قريب لا ميديتيراني اللي عندنا واحد لا كولتور والثقافه ديالنا مغربيه وعربيه كتجي لهنا عندهم واحد الثقافه لا علاقه مع الثقافه ديالك. انا لو بروميير شوك جو بونس pas seulement culturel mais l'un des gros chocs اللي كان عندي c'est que انا في المغرب j'ai eu la chance ان لي بارون ديالي m'ont toujours supporté enfin to support me. Ouais. Ils m'ont toujours dit مهم انت دير هاد الحاجه وحنا on va essayer de t'aider. Alors que la Chine en général la génération اللي قدنا on leur a imposé les choix ديالهم. فهمتي ملي كتهضر مع دي très important c'est très important. Et هادي c'est un point اللي très important في الثقافه ديال حنا في المغرب les parents en général ils t'imposent pas كيقول لك ما كرهناش دير هاد الحاجه كيقولش لك لا دير بز منك on va pas te forcer. Mais je pense qu'elle dit plus là pour la Chine, parce que, sans rentrer sur le sujet en détail, mais je dis que la période il y avait beaucoup de positifs envers la Chine. Où les gens qui ont déjà caïn un peu l'Europe. Donc là par exemple, mes parents ils sont contre le fait que je parte étudier ou la Michigan, la France. Et c'était dit que la période de Charlie Hebdo et ce qui se passait, etc. Donc il y avait vraiment l'environnement assez difficile pour les Marocains. Même en Espagne, tu vois, c'était pareil, la même chose. Donc pour eux, quand je vais aller en Chine, quand ils disent du moment que le budget dakhel, et ce qui est bien, c'est qu'en Chine, le budget est contrôle. J'avais pas le budget tout le temps. Mais ça va, en Chine, comparé à d'autres endroits.